وبدون فرن وغير بزوج مكونات. حضري معايا هاد الحلوة اللي كتوجد في الدقيقة 90، كتجي بنينه لذيذة ساهله في التحضير وكتاخذش نهائيا الوقت. عندي هنايا 300 غرام ديال البسكوي، اي بسكوي بغيتو، غادي نطحنو مزيان حتى كيولي على هذا الشكل. وكنجيب 400 غرام ديال الكاوكاو اللي حتى هو محمر، غادي نطحنو حتى كيولي على هذا الشكل، كنزيدو على البسكوي. ومن بعد كنجيب هنايا ضفت 200 غرام ديال الشوكولا السوداء ذوبتها ومعلقة كبيرة ديال الكاكاو. من بعد كنخلط كلشي حتى كيولي على هذا الشكل، وكندير كريات. كنجيب اللوز concassé اللي محمر ولا الكاوكاو اللي بغيتو، انا هنا استعملت اللوز. صافي كنفندو فيه وكنجيب دوك الكريات وكندير واحد التقيبه في الوسط على هذا الشكل. من بعد كندوب الشوكولا السوداء وكندير نقيطه في الوسط على هذا الشكل، بغيتو ديروها بيضة اللي بغيتو. ومن بعد جبت شوكولا بيضاء درت خطيطات على هذا الشكل، وكتكون عندنا الحلوة موجودة. راه كتجي بنينه وسهلة ما كتاخذش نهائيا الوقت، والتزيين.